السلام عليكم. اذا في هذا المقطع ديال الفيديو غادي نحاول نشوفوا الطريقه باش نعطيو مثلا التلاميذ ديالنا واحد الدوفوار ولا واحد العمل يديروه في المنزل، وكيفاش نديرو نصححوا داك العمل مثلا. دونك لذلك اول حاجه غادي نحاول نحط هذا العمل هذا. دونك غادي نمشي للبيبليوتيك دو كونتوني. دونك عفوا غنمشيو للبيبليوتيك دو كونتوني قلنا. ابخي وي دونك هنا ابخي في هاد البيبليوتيك هادي غادي نحاول انني نكري واحد لاباج جديده، وغادي نسميها مثلا، نعطيها واحد الاسم باغ اكزومبل، نسميها مثلا اكزارسيس. دونك هذا غير مثال، نسميها مثلا اكزارسيس مزيان. وغادي نجيب هنا واحد الفيشي، غادي نحاول انني نابلودي هنا واحد الفيشي ولا نانسيغي واحد الفيشي هنايا. دونك غنكليكي على انسيرسيون، فوالا. دونك جو كليك سور انسيرسيون. هنا كاين واحد البطء في العمل في لابليكاسيون. جيد. دونك قلنا غنكليكي على انسيرسيون، ابخي غندير فيشي جوان او لا جواندر ان فيشي. وغادي نحاول نقلب على لو فيشي اللي غيكون فيه ليكزارسيس. الوغ بالنسبه لهاد الفيشي هذا سواء غيكون ان فيشي وورد ولا باوربوينت ولا اكسل ولا بي دي اف ولا ايماج او لا غير تكست، مثلا نكتب هنا واحد تكست ونضيف له دي زيماج انسي دو سويت ونردو على شكل اكزارسيس ونعطيلهم. دونك هنا لك الاختيار، مثلا انا غنختار واحد الفيشي اكسل ندير انسيري. دونك غادي نديرو على شكل ان فيشي بهذا الشكل هذا. دونك هو هذا راني كاتب هنا اكزارسيس. ممكن مثلا نجي نضيف هنا مثلا دي كيسيون، مثلا غنجي لهنا وغادي نكتب كيسيون 1 كيسيون 2، او نكتب مثلا بعض التعليمات اللي غيستعملوها باش يجاوبوا على هذا الاكزارسيس اللي كاين هنا. مثلا نكتب اوفري لو فيشيي ابري il faut répondre مثلا داك لي كيسيون اللي كاين تما ولا شي حاجه من هذا القبيل. المهم انت لك الاختيار في الطريقه باش باغي تخدم. دونك من بعد شنو خصني ندير لهاد ليكزارسيس هذا، هاد لاباج اكزارسيس. طبعا خصني ندخل البلوك نوت بور لا كلاس وخصني ندير له دونك دائما هاد البطء في العمل. دونك ننتظروا. جيد. وغادي نكليكي على ديستريبيو لا باج. دونك نكليكي على ديستريبيو لا باج. الوغ اون فوا كتكليكي على ديستريبيو لا باج كتختار فين باغي ديستريبيو هاد لا باج. دونك مثلا لاحظوا هنايا عندي مثلا travail à domicile. دونك غادي نختار هاد السيكسيون اللي عند لي زيليف travail à domicile، غطلع لهم كاملين هما كلهم غيشوفوه. يعني اون فوا غادي نرجع مثلا للخلف. دونك هنا راه عاد كيبارطاجي، فوالا ها هي. دونك غنكليكي على اوكي. فوالا لا ديستريبيسيون ديال لاباج غادي تتم مع جميع مع لا كلاس كامله مع لي زيليف كاملين. دونك ننتظروا واحد شويه. جيد. دونك اون فوا غادي ندخل مثلا عند واحد من هاد لي زيليف مثلا، وغادي ندخل لهاد ترافاي ا دوميسيل، غادي نلقى بلا لاباج ديال اكزارسيس ضافت مثلا هي هادي. سا بيان. الوغ هاد لي زيليف هادو كاملين شنو خصهم يديروا؟ خصهم يدخلوا مثلا، نفترضوا غادي نوضع راسي دابا انا بلاصه شي الف، مثلا غنوضع راسي بلاصه هاد الالف هذا، وغادي نحاول انني نجاوب انا بلاصتو باش نوريكم غير كيفاش كيدير يتم الامر. دونك دابا غنخدم انا كوم ان اليف، غادي ندخل مثلا غنلقى ان اكزارسيس في ترافاي دوميسيل، غنلقى ان اكزارسيس، غادي نلقى لا كيسيون هنا، غنقرا لي كيسيون، نقرا التعليمات اللي كاين هنا، غنجي لهاد الفيشي هذا غادي نفتحو دو كليك، غنكليكي عليه دو كليك. دونك انا كوم ان اليف غادي تفتح لي هذا الفيشي هذا في الحاسوب ديالي ولا في الهاتف ديالي ولا في اي مكان. دونك وغادي نحاول انني نشتغل عليه كتلميذ. دونك الفيشي ديالنا هو هذا، تفتح مثلا انا كتلميذ غادي نجي غادي نجاوب. نفترضوا مثلا من ضمن التعليمات اللي عطيت للتلاميذ هو ان الجواب ديالهم يتم باللون الاخضر مثلا. دونك سكيفي غيجي التلميذ هذا خصو يغير اللون، مثلا يختار اللون الاخضر. انتم تعرفوا علاش. مثلا غادي يختار واحد اللون اللي هو اللون الاخضر. في سي با مثلا غيدير واحد لا ميزون فورم، وغادي يجي لهنا وغادي يكتب مثلا ايغال باغ اكزومبل. دونك غادي يجاوب يعني بصيغه اخرى غادي يجاوب. فوالا. وغادي كليكي على اوكي اونطري، غيجي لهنا مثلا غادي يدير مثلا ايغال مثلا. دونك هادو اشياء اللي مثلا كاينه في الانفورماتيك، مثلا ايغال. دونك ها هو جاوب بواحد الطريقه، من بعد ما كيسالي من بعد ما كيجاوب هاد الاجوبه ديالو يردهم بواحد لا كولور اللي باين مثلا على انه هادو هما الاجوبه ديالو. وغادي يدير فيرمي ويدير اونجستري العمل ديالو. دونك ها ليليف بسالا. دونك دابا انا كوم ان اونسينيون كاستاذ شنو خصني ندير؟ دونك كنمشي ديريكتومون لهاد البلوك نوت اللي عندي هنا. الوغ دايوغ ديجا باش يبان لك باش تبان لك هاد لي زوتي، هاد الوسائل ولا هاد الادوات اللي كيكونوا هنا باش يبقاو باينين، كتكليكي هنا دو كليك، كتكليكي دو كليك.
شنو كيولي كيوقع؟ اون فوا كتكليكي كيهبط، كتحيد لا سوري كيرجع لبلاصتو، اولا تكليكي دو كليك كيبقاو هنايا ستابل، كيبقاو لاصقين هنا ما كيتحركوش. الو غادي نختار انا كوم ان انسينيون كاستاذ، غنختار اكزاميني. نفترضوا مثلا كاين واحد المجموعه من التلاميذ اللي جاوبوا، غندير اكزاميني لي طرافو دي زيتيديون. مثلا غنكليكي هنا اكزاميني لي طرافو دي زيتيديون، كيقول لي فين هذا الطرافاي هذا، فين كاين. مثلا كاين في الطرافاي ا دوميسيل بالنسبه لي زيليف، غنكليكي على طرافاي ا دوميسيل، غادي تبان لي هنا واحد لا زون، كيقول لك هنا اختار اش من باج اللي سميتها اكزرسيس، غندير لا ديفلوبي بهذا الشكل هذا. سي بيان. بغيت مثلا تخيي لي زيتيديون باغ نون دو فامي، كنكليك على تخيي لي زيتيديون باغ نون دو فامي باش كنرتبهم مثلا. سينو ممكن تحيدها، غنختار مثلا هاد ليليف هذا. اون فوا كتكليكي هنا كيبان المحتوى ديال داك ليليف هنايا، يعني العمل ديال داك ليليف كيبان هنا. اون فوا غنكليكي مثلا على ايوب مثلا، غيبان العمل ديالو هنا، هما راهم كيتشابهوا لان نفس لاباج، مي العمل غيكون مختلف. مثلا غنجي لهاد انس مثلا، غنكليكي هنا دو كليك على هاد الدوكيمون، دو كليك فوالا. غادي نحاول انني نفتح هاد الدوكيمون هذا ونشوف هاد الشخص هذا او هاد التلميذ هذا شنو دار، شنو جاوب. كما كتلاحظوا الا لاحظتوا هنا هاد التلميذ هذا شنو دار، جاوب 31 20 13. مثلا هاد 31 صحيحه، سي بيان. هاد 13 هادي مثلا اللي كاينه هنا خاطئه، غادي نقول له لا. غنجي لهنا غنقول نزيد ليه مثلا، اولا نحيد ليه هادي مثلا، وغنكتب ليه هنايا مثلا دي فورمول. دونك هادو غير امثله. نجي مثلا لهاد الجواب ديالي انايا اللي كتب له هنا، غنديرو باللون الاحمر مثلا. نجي مثلا لهاد فان اللي كاتب لي هنايا مثلا، غندير له باغ اكزومبل سي فو فوالا، ونردها مثلا باللون الاحمر كدليل على ان الاستاذ هو اللي صحها. الوغ هادو كذلك خصهم يكونوا مملوئين. دونك مثلا كتب له واحد الميساج هنا بلا خصو يملا هادو كذلك. من بعد ما كتسالي وكتصحح كتكليكي على فيرمي بهذا الشكل هذا وكدير اونغيستري. سي بيان. غادي ندخل مثلا عند الشخص الثاني، مثلا هاد الشخص هذا فوالا اللي هو مثلا ايوب مثلا. اون فوا كنكليكي هنايا كنمشي للترافاي ا دوميسيل اكزرسيس. الوغ سكيفي شنو خصني ندير؟ خصني نشيرشي. دونك هنا كاين واحد البطء في العمل ديال لابليكاسيون. اذا جيد، ها حنا في لاباج ديال مثلا ديال هاد التلميذ. غنكليكي عاوتاني دو كليك، نكليك على اوكي باش نفتح الفيشي ونشوف هاد التلميذ هذا شنو دار. مثلا هاد التلميذ هذا ما جاوبش نهائيا، غنكتب له هنايا مثلا شي ميساج مثلا il faut réaliser le travail ولا شي حاجه بحال هكا. مثلا il faut réaliser le travail. دونك هاد الميساج هذا مثلا غادي نحاول انني نديرو بواحد اللون مثلا احمر مثلا، وندير فيرمي لاباج. الوغ كندير اونغيستري. سي بيان. ومن بعد ما كندوز على هادو كاملين، هاد لي زيليف اللي عندي هنا كاملين وكنصحلهم، صافي كتفيرمي بهذا الشكل هذا. الوغ دابا غادي نخرجو نشوفو واش هادشي هذا اللي درنا واش تم فعلا. دونك غادي ندخل مثلا عند انس، غادي نكليكي دو كليك على هاد الفيشي هذا. دونك دابا صحينا وسالينا، غادي نتاكدوا من داكشي واش تم ولا لا. يعني انس ملي غادي يدخلها شنو غادي يشوف؟ انس ملي غادي يدخل مثلا غادي يشوف بلا مثلا هنا 31، وهنا بلا قايل له عطيه واحد التعليمه مثلا بلا خصك تستعمل دي فورمول، وهنا مثلا سي صفر. سي بيان. مثلا الا دخلنا عند تلميذ اخر مثلا هاد ايوب هذا مثلا، غادي يدخل غادي تلقى ليكزارسيس ديالو مثلا. غادي يحاول انه يدخل ليكزارسيس، غيلقى راسو بلا ما صوبش ليكزارسيس وبلا الاستاذ راه شاف ليكزارسيس وعطاه هاد الملاحظه هذه مثلا اللي هي il faut réaliser لو ترافاي، وغادي يفيرمي ويعاود يخدم انسي دو سويت، وتعاود انت تصحلو. فوالا ممكن تعطي اون نوت. ممكن مثلا هنا واحد القضيه، واحد الامر اخر نسيتو نقولو. مثلا غنرجع لاكزاميني لي طرافو دي ستوديون، غنديرو طرافاي ا دوميسيل. فوالا غندير نختارو اكزرسيس، نختارو مثلا انس، ننتظروا ريتا ما تبان داك انس بويسكو هنا كيعطينا واحد الاشاره على انه راه كيحملها. فوالا. ممكن مثلا ننطلق من هاد لاباج بلا ما ندخل للدوكيمون، ممكن هنا مثلا نجي نكليك على انسيرسيون اونغيستري واحد لوديو بالنسبه لانس. مثلا راني دابا راه كيت اونغيسترا لوديو، راه كيتم لونغيسترمون، راه مكتوب انا اونغيسترمون، يعني دابا راه هاد الهضره اللي كنقول راه كتونغيسترا. نقول مثلا علاش واحد الملاحظه على شكل صوت. اون فوا نسالي نكليك على اغيتي. فوالا. دونك هاد الملاحظه على شكل صوت هو غير يدخل غادي يلقاها مثلا. سينو مثلا ممكن نجي مثلا نكليك على انسيرسيون اولا مثلا ديسان، ونجي مثلا ندير له واحد الدائره مثلا على هاد الفيشيي.
باغ اكزومبل دونك هذا فقط خطأ، ونديرو مثلا بهذا الشكل هذا، ونجي لهنا ونكتب له مثلا برافو، ولا نكتب له تري بيان، ولا نرجع مثلا الانسيرسيون ونجيب واحد لوطوكولون بهذا الشكل هذا مثلا، يعني واحد زيموتيكون دونك غتعطل باش تبان. نجي مثلا لهنا ونكتب له بحال هكا مثلا فاليدي، يعني سي في سي بيان في انسي دو سويت، ونفيرمي هاد، وندوز عليهم كاملين مثلا، ونضيف لهم بعض الملاحظات مثلا بطريقه اخرى او بطرق اخرى، انطلاقا من انسيرسيون او لا انطلاقا من ديسان كما كتشوفوا هنايا. مثلا ممكن نجي مثلا نأطر له مثلا هاد لا كيسيون، الا ما شافهاش مثلا نأطر هاد لا كيسيون، ونجي مثلا ونحاول انني نثير الانتباه ديالو لهاد لا كيسيون مثلا، وندير هنايا مثلا واحد العلامه ديال استفهام او علامه تعجب او شي حاجه من هذا القبيل، او لا اتونسيون مثلا. المهم دونك هادو سو سون دي تروك، ابدعوا بالشكل اللي بغيتو مثلا. كمثال سافا دير يعني على انك مثلا ما شفتيش لا كيسيون، ورجع شوف لا كيسيون مثلا. اون فوا كنسالي كنرجع كنخرج كنفيرمي مثلا هادي. الوغ اون فوا غادي يدخل مثلا هاد التلميذ هذا انس، غادي يلقى على انني مثلا في الترافاي ا دوميسيل قلت له على ان لو ترافاي اللي دار راه مزيان، سجلت له واحد الاوديو هنا بامكانه يقرا الاوديو، بامكانه يجي مثلا لهاد الاوديو هذا كليكي على الاوديو ويدير هنا بلاي، ها هي بلاي غادي يقرا بالنسبه لانس مثلا كما كتلاحظوا راه تسلق الصوت. فوالا، ولا كاستيون مثلا راني عطي عليه واحد الملاحظه، دونك شي حاجه من هذا القبيل. دونك ابدعوا بالطريقه باش بغيتو، بشكل باش بغيتو.